الله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم हाँ इतना आवाज़ हो तवज्जो से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम بسم الله الرحمن الرحيم बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम بسم الله الرحمن الرحيم وعلم آدم الأسماء وعلم آدم الأسماء توجه से सुने وعلم آدم الأسماء وعلم آدم الأسماء كلها كلها ثم عرضهم ثم عرضهم على الملائكة على الملائكة فقال فقال أنبئوني أنبئوني بأسماء بأسماء هؤلاء هؤلاء إن كنتم إن كنتم صادقين صادقين قالوا قالوا سبحانك سبحانك لا علم لنا لا علم لنا إلا ما علمتنا ما علمتنا إنك إنك أنت أنت العليم العليم الحكيم الحكيم قال قال يا آدم يا آدم أنبئهم أنبئهم بأسمائهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون